لا. اكيد تقلدين. نعم. اكيد تقلدين مرجع. لا، ما اقلد مرجع. يعني شيعي بدون تقليد؟ اني ما اقلد، عندي عقل، الله ميزني عن الحيوان بالعقل تكرم. إيه؟ اني اكو قران واكو اشياء اقراها، انما ما يجيب لي تعال طبق فلان شغله اروح اطبقها بدون علم وفهم. زين، هم اللي ما قلدون اكثر شيء المحتاطين، يعني اللي واصلين الى درجه علمية عالية. نعم. انت من هذا النوع؟ اي، اني اطبق القران على حياتي. شنو محتاطه انت ايه الله العظمى؟ مو محتاطه ايه الله العظمى، لا، انا عندي عقل، قلت لك ميزني الله بالعقل. هو كلنا عندنا عقول، بس اشياء بس مو معناها يا هو يجي يطلع لي فد شيء جديد تعالي تتبعيني اتبعه بدون ما اعرف هذا شنو دا يقول. زين، بس احنا عندنا عقل، مثلا منصب واحد على الادب، واحد على الهندسة، واحد على الطب، واحد على الدين، فاحنا اذا احتاجينا شيء من الهندسة نروح لابو الهندسه، اذا احتاجينا شيء من الدين نروح للدين، غير هيك المفروض لو لا؟ اذا ما احتاجيت شلون عندي عقلي بعد؟ عندك عقلك. نعم. عقلك تستخدمينه بالاشياء اللي ما بها لغط وبها تفاصيل هواي. صح. صح؟ صح. بس هاي بها قضايا. انت قبل شوية ايش قلت دكتور؟ قلت انه المراة اذا متزوجة راح ياخذون حقها بالارث رجلها. زين، انت ليش ما قلت انت من متزوج مرتك راح تاخذ هم يعني تقرب راسك راح تاخذ الارث الها؟